السلام عليكم خوتنا احبابنا في كل بقاع العالم. رانا في حي مالاكوف، هذه باري 14 مع خونا ياسين وخونا محسن. تحياتي للمشاهدين خوتنا مع خونا ياسين. السلام عليكم. السلام عليكم. واش راك لاباس؟ سي صالح، ça va خونا bien. نشوفوك يا خويا ياسين. واش راك؟ لاباس شوية؟ ça fait plaisir نلقاو خويا ياسين. الله يسلمك خويا. ما تبدلتش خويا ياسين؟ انا حنا هنا وما نتبدلوش ان شاء الله، ما نحولوش وما نزولوش، وانا هنا. ربي يحفظك ان شاء الله. نسلموا على خاوتنا في كل انحاء العالم. خويا ياسين كان في لندن، و surtout خاصة نسلم على يويو خويا لندن يوسف، وخويا كمال، وخويا كريم سدرايا، والجماعة كاع حداد، الجماعة كاع خاوتنا عمر ما نساوهش، واللي نسيناهم يسمحوا لنا، وان شاء الله نسلموا كاع اولاد بلادنا ان شاء الله، وتهلاو في صحتكم voilà ما يخصنا والو. انا مع خونا صالح هنا، انا حواسين، واش نقول لكم خويا، مرحبا بكم. ممكن نجي لندن، انا نجي نشوفكم ان شاء الله يا ربي. كنت عايش في لندن بكري خويا ياسين؟ ما كنتش عايش، كنت نطلع ونحبط. كنت نشوف حبابي، عندي صحابي بزاف، نقعدوا temps en temps تما، الحمد لله يا ربي، ما عندنا ما نقولوا فيهم، رجال، والحمد لله عرفنا رجال في لندن فاني، وربي يحفظهم ان شاء الله وهذه هي. ربي يحفظك وتهلاو في صحتكم. السلام عليكم بزاف في ال live مع المباشر. على المباشر يا خويا محسن، وين رحت؟ على المباشر اللي بعثوا لك. اروح يا محسن، على المباشر. خونا محسن يا ظهر برك، عم يشوفوا فيك المباشر شكون يكتب، عم يشوفوا فيك. السلام عليكم. سلم عليهم، عم يشوفوك خويا محسن. السلام عليكم، سلم كاع على خوتي في لندن و même هنا في فرنسا خويا. 48 ولاية. 48 ناس الغربة، العالم كبير. نسلم عليهم في امريكا، في كندا، نحبوا tout le monde، ما نكرهوا حتى واحد. ربي يحفظك. والعود هذا دوك نزيدوا له جناحتين، هذا العود، ونجوا مع خويا محسن نزيدوا له غير جناحتين وبيك ديزل، ونجوا حتى لعندكم ان شاء الله اخو. ودعونا معاكم ان شاء الله، وندعو لكم معانا. معروف ولاد حمد كاع يعرفوك. الله الله. راك اسمع خويا محسن، يا خويا محسن. c'est la première fois نهضر. شوف يا يحشم يحشم. خونا محسن ويحشم. قال لك راك داعي محسن، قال لك بالله ياك داعي. لا هذه style، هذه style، هكذا style. خويا محسن، واش راك عايش هنا في باريس انت؟ عندك مده هنايا؟ صافي 6 سنين. الله يبارك. واش راك تشوف الجو هنايا كيفاه؟ الحمد لله يا ربي خويا. راهم يسلموا عليكم ناس استراليا، ونتمنى كاع الخوتي ان شاء الله. ان شاء الله خونا واحد حاب يجي مرحبا به ان شاء الله. الله يبارك يا خويا، ناس زيرالدا يا خويا، خويا ياسين الله يبارك. راهم يسلموا عليكم ناس استراليا خونا ياسين. قدرنا نديروها له نديروها له ان شاء الله. يعطيكم الصحة. ان شاء الله، ومرحبا بكم خويا. ربي يحفظكم خوتي ان شاء الله. ça fait plaisir نلقاكم. ربي يحفظكم في البلاد، وان شاء الله ربي يسطر هذيك البلاد، وان شاء الله تتسقم بلادنا ان شاء الله يا ربي. نتمناو، على بالي بلي c'est dur واعر شوية الحال وصعيب، وان شاء الله تسقم بلادنا يا خويا. واش نقول لكم، الغربة تقعد غربه، وان شاء الله خوتنا كاع ربي يفتح عليهم يا اخو. امين خويا. كاع اللي عندهم les papiers، اللي ما عندهم ان شاء الله كاع ربي يفتح عليهم. امين. اذا تسقمت يا خويا حنا نجو، واذا ما تسقمتش نتوما رواحوا. مليحة هذه. السلام عليكم. يعطيكم الصحة يا سيدي. خويا محسن ربي يحفظك خويا صالح. الله في روحك. ربي يحفظك صالح. صحيح. امين. الله ينورك صالح. امين خويا ياسين. هيا خوتنا ان شاء الله. حي مالاكوف هذا. ونحييكم. حي مالاكوف. وهكذا وهكذا toujours. حي مالاكوف هذا خويا ياسين. حي مالاكوف هذا. c'est باري 14. هذا حي مالاكوف هذايا تسمى limite مع 14 arrondissement، il est collé avec Paris، لاصق مع مدينة باريس. voilà هذه هي مالاكوف، la banlieue انتم تقولوا لها. voilà la proche banlieue هذه هي. ركز لي على العودة، راح يطير العودة، هذا راح يطير يا جماعة. يدير الجزائر. يعطيكم الصحة خوتي، ربي يحفظكم ان شاء الله. الله ينورك صاحبي. خوتنا نتمنوا تهلاو في بعضكم، تهلاو في بعضكم خاوه خاوه، وتحياتي لجميع المشاهدين خوتنا المغتربين 48 ولاية. تهلاو في بعضكم خوتي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.